السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم غادي نشارك معكم الطريقة ديالي في تتبيل الدجاج. اما الكفتة راني شاركتها معكم شحال هادي. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا واحد نص كاس زيت بلديه، هنا les brochettes نص كاس زيت بلديه، عندي العطريه اللي شاركت معكم تاع المشاوي معلقه صغيرة، ودرت هاد الكفتة كتجي زوينة بزاف. عندي هنايا زدت ليها مازال شوية ديال الابزار، وعندي شوية ديال الكمون، والبابريكا. غادي نزيد بصله والثومه، واحد فص ديال الثومه، هنا بصله مشلضه. غادي نزيد معلقه ديال الربيع، قزبور معدنوس. غادي نخلطهم مزيان باش العطريه تدخل ليا مزيان الدجاج. هنا غندير واحد المعلقة تاع الصوجه، الملحة راه مازال ما درتهاش، تنشوف مع الصوجه ديك الساعة. غادي نخلط مزيان مع الصوجه ونشوف شحال ديال الملحة غادي نزيد. الصراحة انا كتعجبني الصوجه نديرها في les brochettes ديال الدجاج. هنا عندي حامضه، نص حامضه، غادي نعصرها كلها. من الاحسن هاد التتبيل هادي وهاد الطريقة هادي نديروها من الصباح او من البارح، تبات في هاد التتبيله، ولكن بلا بصله. الا غادي نبيتوها ما غاديش نديرو البصله، نبيتوها في الحامض والعطريه. دابا غادي نحطها واحد ساعة ولا جوج سوايع على حسب الوقت اللي عندي، نحطها في الثلاجة، وديك الساعة نمشي نصايب ليا. غادي نكمل بعدا الكفتة، غادي نصايب واحد الشلاضه ديال مطيشه. عندي هنا la purée هذه غادي نسد عليها هنا باش تسهل عليا باش نحيد ليها القشرة ونصايبها. هنا هما القطبان، درت ليهم الفلفله والبصله، درت واحد مكعب تاع الدجاج، واحد الشريحة تاع البصل، من بعد مكعب ديال الدجاج، من بعد مكعب ديال الفلفله، وحده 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 كنخلف بيناتهم. درت هنا هاد الطريقة هذه كتجي زوينة. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، شكرا لكم بزاف على الحضور. هاد التتبيله اللي درت ليها زوينة بزاف، المذاق ديالهم راه زوين بزاف والريحه ديالهم كتكون عاطيه. هنا راه بديت كنطيب فيهم les brochettes ديال الكفتة راه عادية، حتى هي درت ليها القزبور المعدنوس والعطريه والبصله والثومه. هنا صافي من بعد ما طيبتهم كما كتشوفوا الصوص صوجا كتعطيهم واحد اللوين زوين بزاف. هنا les salades معروفين ديالي، درت ليا la purée راه صايبتها معكم كتجي زوينة بزاف، والبيض. هذه هي الغديوه ديالي شاركتها معكم. هذا هو الروتين ديال هذا النهار، نتمنى يعجبكم. ما تنسونيش من like. بالنسبة للناس اللي غادي يدخلوا عندي اول مرة، فضلا وليس امرا ممكن تشارك عندي القناة وتفعل الجرس ودير لي واحد like. شكرا لكم بزاف، الله يخليكم عليا. مرحبا بكم كاملين، الناس جداد الناس اللي déjà عندي، مرحبا بكم حتى نتوما، الله لا يخطيكم عليا. شكرا لكم بزاف، الله يخطيكم مرة اخرى. خليتكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة، عواشركم مباركة. تعاودوا تعاود تعاود.